النتيوات ديال فئران التجارب راهم حاملين دابا. شوفوا سبحان الله العظيم الكريشه قداش، وفي هاد الوقيته راه كيكونوا محتاجين الفيتامينات بزاف. donc انا كنحاول انني نعطيهم اضافه لل mélange ديال الحميمات والزريعه وال croquettes، اضافه لهذوك المأكولات كنحاول اننا نعطيهم الخيار. الخيار مزيان ليهم، مفيد الدراري، كيكالميهم ومزيان ليهم وكيعجبهم بزاف صراحه، كيعجبهم الخيار، كيعجبهم يقصيوه. انا عندي ذكيره جوج نتيوات الله يبارك فيهم، ان شاء الله غادي يولدوا لنا بزاف ديال الوليدات. مرحبا بكم عند معاذ الطويلي، هذه la page ولا chaîne معاذ الطويلي. هنا تلقاو الفيديوهات ديال الطيور وديال الفئران التجارب، الحيوانات en général، كل مرة غادي تلقاو نوع ديال الحيوانات. مرحبا بكم، الا كان كيعجبكم هذا المحتوى الدراري تفاعلوا معاه، تابوناو وديروا like، كومونتيرات، المسائل نبلبلوها واحد شوية. وهادشي اللي كاين. كان معكم خوكم معاذ الطويلي، تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.